السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا شعبة العلوم الرياضية المسلك الدولي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو الدوزيام سيونس في لي زابليكاسيون. ديجا شفنا لا ديفينيسيون ديال لابليكاسيون، عطينا دي زيكزامبل، فرقنا بين لابليكاسيون فونكسيون، فوقاش واحد الفونكسيون كنسميها اون ابليكاسيون. هادشي شفناه في الفيديو السابق. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو c'est quoi une application injective. Voilà. Prenons la relation suivante, bien l'application suivante. F, l'ensemble de départ d'I à la E et l'ensemble d'arrivée F. Très bien. F, F, il est injectif par définition. خلوا هاد la définition هادشي اللي عندنا هنايا. F, F, il est injectif. C'est équivalent de dire que quel que soit Y appartient à F, il existe au plus un élément X de E tel que F de X est égal à Y. Ou bien d'une autre façon très simple, l'application F est injective, mais quel que soit un élément fait F, un au plus un antécédent dans E. au plus, il met un antécédent ou il met un douche. Au plus, يعني على الأكثر عنده antécédent. Ça veut dire il met un antécédent, chaque élément de F, il met un antécédent من E ou il met un douche. هذه هي l'application injective. De façon très simple. Mais de façon pratique في التمارين خصنا نعقلوا على هذه، نحفظوها الله يرضي عليكم. نتوما تحفظوا لي دو. كنقول واحد لابليكاسيون انجيكتيف ملي تيكون عندنا اي اليمون كان اف عنده او بلس ان انتيسيدون دون او، اما عنده انتيسيدون في او ولا ما عندوش. هذا هو المعنى ديال او بلس، اما عنده شاك اليمون دو اف اما عنده انتيسيدون في او ولا ما عندوش. داكوغ، حنا تنقول اف لي انجيكتيف. D'autres définitions اللي تنستعملها بزاف في التمارين هي هذه اللي عطيتكم هنايا. F il est injectif, c'est équivalent de dire que quel que soit x exprimé appartient à E au carré, تنهضر على l'ensemble d'arrivée E au carré، و تنكتب au carré ça veut dire x appartient à E et x prime appartient à E. إلا كانت عندنا f de x égale à f de x prime, ça implique que x هاد le x égale à x prime. Ou bien d'une autre façon, تنعرفوا الكونترابوزي ديال هاد لامبليكاسيون شنو هو. الكونترابوزي ديال لامبليكاسيون راه ايكيفالون لهاد لامبليكاسيون. شنو الكونترابوزي ديال هاد لامبليكاسيون؟ كنشد هادي كندير لها لا نيغاسيون اكس ديفيرون اكس بريم امبليك لا نيغاسيون ديال هادي. حنا هادي قاعده تنعرفوها ديجا. شنو انه بي امبليك كيو il est équivalent de dire Q bar implique P bar. هاد لامبليكاسيون راه كنسميها الكونترابوزي ديال هادي، ديجا شفنا في لا لوجيك. دونك F il est injectif, c'est équivalent de dire quel que soit x prime appartient au carré, f de x égale à f de x prime implique x égale à x prime. Deuxième définition اللي انا خديت غير الكونترابوزي ديال هادي كتبان تري كلير. هادي فوقاش نقول واحد لابليكاسيون F il est injectif ملي تناخد deux éléments différents de E x prime différent de E تلقى عندهم deux images différentes. إذا واحد لابليكاسيون F تنسميها injective ملي تناخد deux éléments de E différents كنلقى عندهم deux images différentes. هنا في هاد الحالة تنقول F est une application injective. D'accord? Très bien. Donc qu'est-ce que ça veut dire F n'est pas injective? Parfois نقدروا نلقاو في des questions في les devoirs montre que F n'est pas injective. Donc F n'est pas injectif الحقيقة راه هي لا نيغاسيون ديال هاد لا فراز هادي. F est injectif لا نيغاسيون ديالها راه F n'est pas injective. Donc puisque F n'est pas injectif هي لا نيغاسيون ديال هادي،
دونك الا بغيت نعرف اف ني با انجيكتيف شنو تعني باغ ايكيفالونس غنمشي ندير لا نيغاسيون ديال هادشي هذا. شنو هي لا نيغاسيون ديال هادشي؟ quel que soit ترجع il existe x exprime appartient au carré و لا نيغاسيون ديال لامبليكاسيون تنعرفوها حنا جميع. شنو تندير؟ هاد البروبوزيسيون تنخليها، تنحيد هاد لامبليكاسيون، تندير اي و تندير لا نيغاسيون ديال هادي. هيا نذكرهم بها. لا نيغاسيون ديال بي امبلي كيو راه هي بي اي كيو بار. صنعقلو ليها شنا في لا لوجيك. داكوغ. دونك اف ني با انجيكتيف غادي نمشي ندير لا نيغاسيون ديال هادي. ها هي فين هي. Il existe واحد x exprime appartient au carré tel que f de x égale f l'exprime et x différent exprime. بمعنى très simple بغيت نبين واحد l'application injective il suffit نلقى واحد deux éléments كاينين في l'ensemble de départ نلقى عندهم même image ou bien sûr هما راه différents. Je répète بغيت نبين واحد l'application n'est pas injective il suffit de trouver deux éléments différents mais عندهم même image. إلا لقيت deux éléments différents عندهم même image راه بينت أن هاديك l'application n'est pas injective. دابا خصنا نفهمو هاد l'application injective مزيان. عندي دي زيكزامبل. نبدا بالإكزامبل الأول. هنا درت واحد دياغرام ساجيتال اللي تنسمو بالعربية المخطط السهمي. عندنا واحد l'application F. داكوغ. ليماج ديال A هي واحد، ليماج ديال B هي 3، ليماج ديال C هي 2. تري بيان. عاوتاني A شناهي؟ راه هي لونتيسيدون ديال واحد، B هي لونتيسيدون ديال 3 و C هي لونتيسيدون ديال 2. راه ملي تنقول واحد ايماج ديال A باغ F يمكن ليا نقول أن A راه هي لونتيسيدون ديال واحد. B 3 l'image ديال B راه لونتيسيدون ديال 3 bien sûr par l'application F. très bien. إلا سولتكم على هاد l'application F خلال هاد الدياغرام est-ce qu'il est injectif؟ هنا كنرجع لا ديفينيسيون. شنو هي ابليكاسيون انجيكتيف؟ واحد لا ديفينيسيون قلتها في او ديبار ديال هاد لا سيونس انه كنقول اف est une application injective فوقاش ملي تيكون عندي شاك اليمون كاين عندنا في لونسومبل داريفي عنده او بلس ان انتيسيدون. نشوفوا لي زيليمون ديال هادي عندها انتيسيدون، هاد جوج عندها، هادي عندها وهادي ما عندهاش. حنا قلنا او بلس اما عندها انتيسيدون واحد ولا ما عندهاش. دونك هاد هنا اف سي اون ابليكاسيون انجيكتيف. و دو نوتر فاصون ممكن نطبقوا هاد التعريف هادي. الا خدينا دو زيليمون ديفيرون نلقاو عندهم ديفيرونت ايماج. الا خديت ا و بي عندهم ديفيرونت ايماج، الا خديت ا و سي هما عندهم ديفيرونت ايماج، الا خديت بي و سي عندهم ديفيرونت ايماج. دونك هاد اف راه سي اون ابليكاسيون انجيكتيف تري كلير. يمكن لي هنا بغيت ندير الجوستيفيكاسيون car chaque élément de l'ensemble d'arrivée a au plus un antécédent dans l'ensemble d'arrivée. Très simple. نمشي للجي. جي اسكيلي انجيكتيف. كنمشي لي زيليمون ديال لونسومبل داريفي تنشوف واش عندهم او بلس ان انتيسيدون، اما انتيسيدون واحد ولا ما عندهمش باش تكون جي انجيكتيف. كنمشي ل 3 تلقى عندها دوز انتيسيدون. 3 عندها لونتيسيدون او عندها لونتيسيدون دي. اذا هادي ني با اون ابليكاسيون انجيكتيف، هادي ماشي انجيكتيف. علاش؟ justification شنو غنكتب؟ car 3 a deux antécédents dans l'ensemble de départ. D'accord? L'application injective قلنا إما chaque élément كاين في l'ensemble d'arrivée عنده au plus إما عنده antécédent ولا ما عندوش. هنا 3 لقينا عندنا deux antécédents donc هذه n'est pas injective. Très bien. Je passe à l'application H. chaque élément كاين هنا في l'ensemble d'arrivée عنده كتيبان لي عنده un antécédent. جوج عندها antécédent، 3 عندها antécédent، 4 عندها antécédent. إذا H هنايا c'est une application injective car chaque élément de l'ensemble d'arrivée a
un antécédent de l'ensemble de départ. D'accord? Par définition, H est une application injective. Il est qu'à chaque élément في l'ensemble d'arrivée عنده au plus إما عنده antécédent أو لا ما عندوش. هنا des éléments كلهم عندهم seul antécédent. Donc H est une application injective. Donc بين هذه injective وهذه injective وهذه n'est pas injective. Très bien. Je passe à l'exemple 2. هنا خدمنا في l'exemple 1 des diagrammes. هنا l'exemple 2 on passe هاد النوعية ديال التمارين وهاد النوعية ديال الأسئلة تنشوفوها في les exercices اللي تيطرحوا في الدوفار. Donc ناخدو l'application F. Il est défini sur l'intervalle 1 plus infini. L'ensemble de départ هي هادي et l'ensemble d'arrivée هي هادي. L'application est définie comme ça. Ça veut dire f de x sera égal à x au carré moins 2x plus 2. Très bien. Montre que f est injectif. كندير تنبين أن f est injectif. هنا الله يرضي عليكم ملي تيعطاني سؤال بحال هذا نعقل مزيان أنه الطريقة باش نخدم هذا السؤال يستحسن أننا نستعملو هاد إلي تري براتيك هاد القاعدة هادي. F injectif, c'est équivalent de dire quel que soit x prime appartient à l'ensemble de départ au carré. F de x égale à f de x prime implique x égale à x prime. Donc c'est montrer هاد l'implication هادي. بمعنى هنا شنو غادي ندير في هاد الحالة؟ باغي نبين f injectif. شوف كيفاش تنجاوب. réponse في لا ريبونس شنو تندير؟ كنجي نكتب سوا كنفيكسي toujours كنفيكسي واحد x prime appartient à l'ensemble de départ. x prime ولا x واحد x جوج ça dépend نتا. أنا ناخد x prime d'accord. appartient quoi? appartient à l'ensemble de départ اللي هي 1 plus infini اللي هي هاد l'intervalle نديرو au carré. شنو تنمشي ندير؟ كنمشي نكتب f de x égale à f de x prime وخاصني نبقى غادي بديزامبليكاسيون حتى نلقى في الاخر ان x égale à x prime. كندير تنوصل ل x égale à x prime كنمشي بعدا نعوض نحسب ليماج ديال f ل x. ليماج ديال f ل x هي قدامي f ديال x راه هي هاد ليكسبرسيون غنمشي نكتبها سي x au carré moins 2x plus 2. عاوتاني ليماج ديال x prime راه هي x prime au carré moins 2x prime plus 2. هاد x prime هي النوطاسيون d'accord. فوالا implique انا على فان خصني نلقى x égale à x prime. باش نوصل ل x égale à x prime خاص في شاك كوتي هنايا خاص x بحال هنا x خاصها تبان ليا غير مره واحده x prime خاصها تبان ليا غير مره واحده. كومون هنا باش تبان لينا x مره واحده وهنا x prime مره واحده سي ميو اننا نفكروا في دي زيدونتيتي روماركابل. تتبان لي هنا راه كاينه ايدونتيتي روماركابل يسوفي ندير هاك x au carré moins 2x هاد دو نقدر نكتبها 1 plus 1 pour avoir ici واحد l'identité remarquable. De même ici, x prime au carré, moins 2x prime, plus 1 plus 1. Voilà l'identité remarquable. Après, je vais نكتب هنا je factorise, ça nous l'identité remarquable au carré plus 1. De même façon ici, x prime moins 1 au carré plus 1. x ولا تتبان لي هنا مرة واحدة هنا x prime مرة واحدة donc c'est très bon. واحد هتمشي مع واحد عندنا ميم تاعهم كاينين هنا نقدروا نحيدوه. علاش؟ لانه الا حولت واحد جرا غتولي واحد ناقص واحد راه زيرو دونك غنحتفظ غير بهادو. هذا ماشي مع هذا غتبقى لي اكس موان 1 او كاري ايكال كوا ايكال اكس بريم موان 0 تو او كاري. تري بيان. باغ لا سويت جو في كوا هنا باش خصني نحيد لو كاري لانه على فان خصني نوصل اكس ايكال اكس بريم غندخل الغاسين هنايا غاسين ديال اكس ناقص واحد او كاري égale à racine ديال x prime moins 1 au carré. لو كاري تحتمل الغاسين دونك انا ملي بغيت نحيد الغاسين مع لو كاري غتبقى ليا لا فالور ابسولي ديال x moins 1. هنا دو ميم لا فالور ابسولي ديال x prime moins 1. تري بيان. من بعد خصني نحيد لا فالور ابسولي. باش نحيد لا فالور ابسولي خصني نشوف لو سين ديال داكشي اللي كاين على الانتيريور كي داير x ناقص واحد كنرجع ل x فين عندي x و x prime راه ابارتي على الانترفال واحد بلس انفين صافي ديال x راه كبر من 1 و x بريم تا هي راه كبر من 1
وإلا كانت عندي إكس كبر من واحد يعني هاد لا ديفيرونس غيكون بوزيتيف، وإلا كانت إكس بريم كبر من واحد هاد لا ديفيرونس أوسي بوزيتيف. دونك هنايا يمكن ليا نحيد لا فالور أبسولي، ملي تيكون هداكشي بوزيتيف تيبقى ملي تحيد لا فالور أبسولي تيبقى داكشي كما هو متنغيرش لو سين. أما كون كان هذا نيجاتيف تنحيد لا فالور أبسولي تندير لوبوزي ديال هادشي كامل تنغير الإشارات كلهم. إيكال دو ميم فاصون إيسي إكس بريم موان زيرو. جوستيفيكاسيون علاش حيد الفالور أبسولي حتى حاجة متبدلات، لأن هذا بوزيتيف غادي نكتب حتى هنا جوستيفيكاسيون. غنجي نكتب هنا كار فوالا جوستيفيت هاد الباساج من هنا لهنا بهاد الشكل هذا. داكوغ تري بيان. دابا هاد ناقص واحد مشى هاد مع ناقص واحد، لأنه إلا حولتي ناقص واحد الجهة الأخرى تولي ناقص واحد زائد واحد زيرو. دونك شنو يبقى لي هنا؟ غتبقى لي إكس إيكال إكس بريم، وهادشي اللي كنت باغي نوصل ليه أنا. دونك شنو غنقولو هنايا؟ ألوغ إف إي إنجيكتيف. دونك تري فاسيل تري بيان. غادي نشوفو دوطخ إكزومبل باش نكترو من لي زيكزومبل باش نفهمو مزيان سي كوا لانجيكتيفيتي. ناخدو هاد ليكزومبل اللي عندي هنايا وتناخد دي زيكزومبل اللي تيتحطو في لي دوفوار. داكوغ باش هادشي يفيدكم شيرز اليف مزيان. اكزومبل 3 عندي واحد لابليكاسيون اف. الكيسيون الاولى شنو قال ليا؟ ريزودر اف دو اكس ايكال دون ار بلس. غنمشي نحل هاد المعادله اف لي اكس ايكال زيرو، نعوض اف لي اكس راه هي اكس او كاري موان اكس ياك، غنجي نعوض اكس او كاري موان اكس ايكال زيرو. هاد المعادله اما بدلتا ولا نقدروا نديرو غير الفاكتوريزاسيون اكس فاكتور اكس موان زان ايكال زيرو. سافو اكس ايكال زيرو و اكس موان زان ايكال زيرو، x égale à 0 ou x égale à 1. Alors, solution هنا حليت هاد ليكواسيون في ار بلس، بمعنى ناخد غير لي سوليسيون اللي كاين في ار بلس، هادو بجوج كاين في ار بلس تناخدهم. كون كان شي سوليسيون ما كاينش في ار بلس متناخدهاش. دونك 0 1. نمشي للدوزيام كيسيون. اف ايتيل انجيكتيف. وي هاد الكيسيون تيعطيو بزاف، هاد لي دو تيعطيو بزاف لي دوفوار. كيعطيوك ايكواسيون بعد تيقول لك اسكيلي انجيكتيف. في الغالب هاد ليكواسيون غتكون عندها دو سوليسيون، وفي الغالب هنا تكون اف ني با انجيكتيف. فين ما يقول لك اف ايتيل انجيكتيف في الغالب راه ني با انجيكتيف. الا كانت انجيكتيف سيغمون تيقول لك مونطري كو اف اي انجيكتيف. دونك لا بليبار دي طون ملي تيقول لك اف ايتيل انجيكتيف عرف راه ني با انجيكتيف. هنا كيفاش غادي؟ هنا راه ني با انجيكتيف. علاش؟ لانه لقيت هاد ليكواسيون عندها دو سوليسيون 0 و 1، بمعنى ان صفر عنده دو زونتيسيدون. اف ديال 0 كتساوي 0 وحتى اف ديال 1 كتساوي 0. الا كان واحد العدد اللي هو اصلا كاين في ار ياك عنده دو زونتيسيدون في ار بلس. الوغ هنايا بالنسبه لا ديفينيسيون ديال لانجيكتيفيتي قلنا نامبورت كيل نومبر كاين في لونسومبل داريفي خاصو يكون عنده او بلس ان انتيسيدون، اما عنده انتيسيدون ولا ما عندوش. اما هنا 0 راه عنده دو زونتيسيدون، عنده 0 و 1. دونك شنو تنجي نكتب هنا؟ d'après ce qui précède يعني الكيسيون الأولى on a f de 0 égale à 0 et f de 1 égale à 0 لأنه لقينا هاد ليكواسيون عندها دو سوليسيون 0 و 1، بمعنى f ل 0 تساوي 0 f ل 1 تساوي. دونك 0 a 2 antécédents. À deux antécédents à deux antécédents par f. Alors f n'est pas injective. N'est pas injective. Voilà. V. D'accord. لأنه باش يكون انجيكتيف خاص إلا خديت شي إليمون في لونسومبل داريفي خاصني نلقى عنده إما أنتيسيدون واحد ولا ما عندوش كاع. هذا هو لا ديفينيسيون ديال لانجيكتيفيتي. تري بيان. جو باس ليكزومبل 4. فوالا لونزومبل 4 إلي ديفيرون. هنايا عندنا برودوي كارتيزيان ديال دو زونسومبل R
فوا ار فوا لو ميم، بمعنى يكون عندنا ملي تيكون عندنا شي انصومبل فوا انصومبل ديما تيكون عندنا كوبل هنايا وعندنا ار. دونك هنايا ان نومبر. مونطخ كو اف ني با انجيكتيف. قال لي مونطري كو اف ني با انجيكتيف. ملي تيقول لي مونطري كو اف ني با انجيكتيف il suffit نلقى واحد دو زيليمون كاينين في لونسومبل دو ديبار يكونوا ديفيرون وعندهم ميم ايماج، يكونوا ديفيرون وعندهم ميم ايماج. تري بيان. شنو هما هاد لي زيمون اللي يقدروا يكونوا هنا ديفيرون وعندهم ميم ايماج؟ انا نقدر مثلا ناخد بشي واحد مثلا ناخدو 0 مثلا. انا اف 0 الى حسبنا ليماج ديال 0 اف ديال 0 غتكون هي 2 فوا 0 موان 2 فوا 0 موان 0 ايكال كوا 0. اي الى حسبنا ليماج ديال واحد 2 اختاريت انا واحد ولا 2 بو افواغ ميم ايماج اللي لقيت قبيله. دونك اف ديال واحد جوج غتولي جوج في واحد ناقص جوج راه هي 0. دونك شنو تنلاحظ هنايا؟ الوغ كوا اف ديال 0 كتساوي اف. شوف ليماج ديال هاد الكوبل يعني واحد ليليمون اللي كاين في هاد لونسومبل هذا اللي هو سو فون دان برودوي كارتيزيان. ليماج ديال 0 هي ليماج ديال واحد. اي الكوبل 0 راه ديفيرون ديال واحد جوج. الوغ هنا شنو يمكن نستنتج؟ الوغ اف ني با انجيكتيف. ني با انجيكتيف. علاش؟ لأن لقيت واحد دو زيليمون كاينين في لونسومبل دو ديبار هما ديفيرون مي إلا حسبنا ليماج ديالهم تلقاوها متساوية 0. حسبت ليماج ديال هادي و ليماج ديال لقينا نفس النتيجة. داكوغ. دونك الله يرضي عليكم ملي يقولك مونطخي اف ني با انجيكتيف سوفي دو تروفي دو زيليمون كاين في لونسومبل دو ديبار يكونوا مختلفين و عندهم ميم ايماج. ليكزومبل 5. في ليكزومبل 5 شنو عندنا تمايا؟ قال لي مونطخي كو فوالا أعطيني ابليكاسيون. كيسيون الأولى فيريفي كو quel que soit x donc soit x appartient à R étoile. قال لي مونطخي كو اف ديال واحد اكس تساوي واحد اف ديال اكس. غنمشي نحسب ليماج ديال واحد على اكس وخصني نلقى اف دو اكس و اف دو اكس هي التعبير يعني اف ديال واحد خصني نلقاها هي التعبير. فين ما لقيت اكس نعوضها بواحد على اكس. دونك غنمشي لهاد اكس هادي غتولي واحد على اكس زائد هادي نعوضها حتى هي هاد اكس نعوضها بواحد اكس غتولي هاك. دونك ابخي شنو عندي واحد على اكس غتبقى بلوس هاد واحد على واحد على اكس راه هي واحد في المقلوب ديال يعني لانفيرس ديال واحد على اكس راه هي اكس. دونك اش غتولي عندي 1 سور اكس بلوس اكس. يا ابخي تنعرفو لا سوم الي كوميتاتيف نبدا ب اكس هي الاولى و هاد ليكسبرسيون هادي راه هي هادي. دونك هادي راه هي اف دو اكس تنكونو جاوبنا على لا كيسيون. دونك مكاينش مشكل هنايا. مي انا اللي تيهمني هو الدوزيام كيسيون في هاد التمرين هذا. اف ايتيل انجيكتيف غنشوف اف ايتيل انجيكتيف دونك في الغالب راني با انجيكتيف. كيفاش غادي نبين هادي ني با انجيكتيف؟ il suffit de trouver دو زيليمون كاينين في لونسومبل دو ديبار يكونوا مختلفين وعندهم ميم ايماج. نقدر نستغل هاد الغولاسيون هادي. شي تيقول لك شي حاجه شي سؤال فيريفي شي حاجه فيريفي شي حاجه اللي هي تري فاسيل فيريفي ما فيهاش شي مشكل. عرف هاد لي فيريفيكاسيون غادي نفعك في شي كيسيون من بعد. انا هنايا شنو عندي هنا ليماج ديال واحد على اكس كتساوي ليماج ديال اكس و اكس واحد اكس راه سون ديفيرون هنايا يعني كاين عندنا دي نومبر اللي هما ديفيرون. الحالة الوحيدة اللي يكونوا فيهم متساويين إلا كانت إكس تساوي واحد. أما أبار واحد غيكون إكس وواحد إكس راه سون ديفيرون. ناخد مثلا شنو نجي ندير هنايا دابخي كيسيون 1 on a quoi غنجي نكتب quel que soit x appartient à R étoile f ديال واحد على x كتساوي f ديال x. ناخد x مثلا كاين في R étoile pour x égale à 2 par exemple. On a quoi
غنمشي نعوض هنا اكس ب2 وهنا ب2 اش غتولي عندي اف ديال ان دومي كتساوي اف ديال 2. اذا شنو عندي هنا واحد على جوج جوج عندهم ميم ايماج اف ديال واحد على جوج ليماج ديال واحد على جوج تساوي ليماج ديال جوج اي وانا تنعرف ان واحد على جوج راه ديفيرون هاد واحد على جوج راه ديفيرون دو دو. الوغ هنا شنو نستنتج الوغ اف ني با انجيكتيف. داكوغ استغليت غير هاد الغولاسيون هادي عندي اف ديال واحد اكس كتساوي اف ل اكس بوغ اكس خديت اكس مثلا كتساوي جوج تولي واحد على جوج كتساوي اف ديال جوج. دونك ولاو عندي جوج اعداد عندهم ميم ايماج ما جوج اعداد رانا عارفهم مختلفين. دونك ملي تيولي عندي واحد جوج اعداد كاينين بعدا راه كاينين في لونسومبل دو ديبار هادشي مهم خاصهم يكونوا كاينين في هاد لونسومبل هادي اللي واحد على جوج جوج عندهم ميم ايماج وهما مختلفين الوغ اف ني با انجيكتيف. و تنكون جاوبت على لا كيسيون. تري بيان. بقات لينا ديرنيير كيسيون ou bien dernier exemple باش نكونوا ضبطنا مزيان لانجيكتيفيتي. عندي هاد لابليكاسيون اف ديفيني دو ار فيغ ار بهاد الشكل هذا. قال لي كيسيون 1 ديتيرميني اف موان 1 ديال موان 4. هاد ليكريتور راه ممكن نكتبها غير بهاد الشكل هذا اف موان 1 ديال موان 4 نقدر نكتبها حتى بهاد الشكل. دونك ملي تعطيني شي كيسيون بحال هكا هادي شنو تنقراها ليماج ريسيبروك ديال موان 4 بار لابليكاسيون اف. دونك شنو غادي نجي نكتب هنايا غادي نجي نكتب x appartient f moins 1 ديال moins 4 c'est équivalent de dire quoi x appartient f moins 1 ديال moins 4 par définition تنقول x appartient f moins 1 ديال a. شنو تتعني هادي تتعني ان f ل a égale x. داكوغ دونك شنو نجي نكتب هنا f f de x égale à a. f de x égale à a. Donc, je vais maintenant x appartient à f moins 1 de moins 4, ça veut dire f de x égale à moins 4. On va aller ندير solution de l'équation. f de x, on va définir. Donc, c'est x à la puissance 4, moins 3x au carré, moins 4 égale moins 4. On va moins 4 de الجهة ونشوفوا إلا كان شي فاكتوريزاسيون moins 4 plus 4 égale 0 غادي نمشي مع هادي اش غتبقى ليا x à la puissance 4 moins 3x au carré égale 0. et après نقدر نفاكتوريزي ب x au carré هنايا تولي x au carré moins 3 égale 0. c'est équivalent que x au carré égale 0 ou x au carré moins 3 égale 0. هنا x au carré égale 0 ça veut dire x égale 0 ou هنا x au carré égale 3 moins 3 حولت الجهة الأخرى x égale à 0 ou x égale à racine 3 ou x égale à moins racine 3. Donc, شنو لقينا هنايا لقينا alors شنو غنستنتج هنايا مشيت قلبت على لي زونتيسيدون. هنا راه يمكن لي نجي نكتب x appartient f moins 1 ديال moins 4 ولا سي ميو نكتبو انا اون بوز. فوالا سي ميو يعني هنايا كان لي نكتب اون بوز f moins 1 ديال moins 4 égale par exemple x. d'accord et après نجاوب هنايا بهاد الشكل هذا. دونك غتولي عندي f ل x égale à moins 4 ونكمل حتى هادي تاهي تتبقى صحيحة. سوا كنطلقو من هنايا باش نوصل لهاد الريزولتا ولا نطلق بهاد الشكل باش نوصل لهاد الريزولتا سي لا ميم شوز. غير هو في الغالب فوقاش تندير هادي تيكون عندي هنا اونسومبل x appartient ليماج ريسيبروك ديال شي اونسومبل. هنا غير اليمون واحد تقدر تجي تكتب اون بوز f moins 2 moins 4 égale à x وتخرج هاد ليكواسيون وتشوف يعني نمشيو نقلبو على لي حنا بحال تنقلبو على لي زونتيسيدون ديال موان 4. دونك كندير ايكواسيون بحال كنت نكمل فوالا. دونك شنو لقيت هنا غادي نجاوب f moins 1 ديال موان 4 لي زونتيسيدون ديال موان 4 راه هما السوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي.
اللي هما شنو 0 غاسين 3 موان غاسين 3 ولكن خاص هاد لي زونتيسيدون ضروري يكونو في لونسون دو ديبار اللي هي شناهي اللي هي ار دونك هادو كلهم كاين في ار دونك شنو نجي ندير 0 غاسين 3 اي موان 0 غاسين 3 موان غاسين 3 كنكتبهم كاملين راني لقيت لي زونتيسيدون ديال موان 4 دونك في البداية اما نجي نكتب اكس ابارتيان بهاد الشكل و نكمل اولا سي ميو نجي نكتب اون بوز اف موان زان ديال موان 4 ايكال اكس et après نجي نكتب f moins 1 moins 4 égale x ونهبط ça veut dire f de x égale moins 4 ونكمل بهذا الشكل هذا حتى نوصل لهاد الريزولتا هادي داكوغ فوالا جاتني واحد الكيسيون f est-il injectif دونك انا بغيت نعرف f واش انجكتيف ولا لا شنو تلقيت هنا لقيت انه موان 4 عندها 3 انتيسيدون حنا بالنسبه لابليكاسيون انجكتيف باغ ديفينيسيون شنو قلنا chaque élément كاين في لونسومبل d'arrivée عنده او بلس ان انتيسيدون في لونسومبل دو ديبار يعني اما عنده انتيسيدون واحد ولا ما عندوش هنا موان 4 لقينا عندها 3 انتيسيدون دونك اف ني با انجكتيف تنجي نكتب لا ريبونس بهذا الشكل هذا on a moins 4 à 3 antécédents. Alors, f n'est pas injectif. 3 antécédents par f, bien sûr, par f. Alors, f n'est pas injectif. Et voilà, donc on a terminé donc, cette vidéo. Chers élèves, je vous remercie infiniment et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.